برافو عليك. من قدام لورا، من قدام لورا. قاعدة رقم 26، علمي أطفالك إزاي ينظفوا نفسهم، خاصة البنات. بننظف إزاي؟ من قدام لورا، من قدام لورا، من عند فتحة مجرى البول، بعد كده لحد فتحة الشرج، بعد كده نرمي. ليه يا جماعة؟ لأن فتحة الشرج مليانة بكتيريا وجراثيم. لو عكسنا الطريق من ورا لقدام، انا بجيب كل الجراثيم والبكتيريا وبدخلها في فتحه مجرى البول. البكتيريا بقى تقعد تطلع في مجرى البول، تاخد بقى ايه؟ المثانه، تاخد الكلى، نسخن، نتعب، وبعد كده بعد شويه ممكن بعد الشر ياثر على الكلى. فاحنا بنعلم الولاد ازاي ينظفوا نفسهم، اسهل طبعا من البنات، انما البنات لازم نعلمهم كويس من قدام لورا. طيب طفل دلوقتي عمل زي ما قلنا، هنشجعه يعني مش هنضايقه، ولكن في حيلة حلوة قوي، طريقة كويسة قوي ان الطفل يتعلم المسؤولية. ان هو لو عمل على نفسه عادي جدا، لو عمل على الارض بنخلي الطفل ينظف. الطفل بينظف، انا كمان بنظف وبخليه بايده ينظف، وبقى قاصد كمان ان هو ينظف، مش عارف ينظف اخليه ينظف، يلا شيل احنا بننظف. بس بعد كده هو شاطر، هو لما ايده تيجي على اليورين او الستول وممكن يشم ريحتهم ويحس ان هو لا انا كده ما دام عملت هنضف، طب ما اعملها في البوتي، طب ما اعملها في التويليت. يا دكتور يعني يفهم كده. الاطفال اذكياء جدا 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 لدرجه انت لا تتخيليها. قاعده رقم 27، احنا مش في خناقه، والله ما في خناقه. احنا مش داخلين مع الطفل قاعده هتعمل ولا مش هتعمل، والله لا. بصوا يا جماعه، احنا مش في خناقه. يعني ايه؟ بهدوء بهدوء. عمل عادي، عمل مش مشكله، عمل ونحن نقعد نعلمه. احنا بنحط ايه؟ زي قطعه البازل كده، نحط قطعه ورا الثانيه ورا الثالثه ورا الرابعه. انا مره احكي لكم تجربتي الشخصيه كمان شويه، بس مره حد قالت لي انا اعصابي تعبت، اعصابي تعبت بوت تريننج. خلاص لا، عارف اعصابك تعبت ليه؟ ان انت حاطه تارجت اللي هو لازم يعمل النهارده، لازم يقعد بكره. انت بتسعي وبنكرر الموضوع لحد ما ان شاء الله ربنا هيكرمك وتنجحي. طيب خلي بالك ان الطفل في السن ده ساعات بيحس ان هو كبر وعنده استقلاليه، وكمان بقى ناجح كمان في البوتي تريننج، بقى شاطر خلاص، عرف العلامات وبقى عنده تناسق عضلي وعقلي، وبيروح يعمل وبيعرف احساس البلل وعارف امتى يعمل، ومره واحده ياخد قرار مش هعمل، انا مش هعمل. ساعتها لا اتفاوض معاه، اعمل والنبي، اعمل بالله عليك، هديك مش عارف ايه، هديك ايه، لا خلاص خليه ما يعملش. بلاش تفاوض وبلاش رشوه وبلاش كل ده. هو مش عايز يعمل، يتحمل نتيجه كده اهوت، ونقعده نفس الوقت، عمل ما عملش خلاص. طيب بعد شويه او بعد فتره هيلاقي نفسه في الام، هيلاقي نفسه لما بيعمل على نفسه ان هو بينظف، فبعد كده الايام دي هتعدي، وبعد كده هيبتدي تاني ان هو يعمل في البوتي. قاعده رقم 28، بتكتبي ورايا ولا لا؟ سيبي طفلك ياخد وقته، ياخد وقته. يوم 2 3 4 5 بدأنا بالنهار، ثم في الخروج، ثم في الليل، ياخد وقته براحته. قاعدة رقم 29، نتجنب إحراج الطفل قدام الأهل والأقارب. لما بنخرج بره البيت احنا ظهر ولادنا، احنا امانهم، احنا ثقتهم في نفسهم. انا اجي بقى قدام الخاله والعمه وبيت العيله وده فالح في حاجه، ده على طول بيبل نفسه. ده خلي بالك الطفل فاهم كلامك وبيصدم لما بيلاقي مصدر امانه ومصدر ثقته في نفسه بيقول عليه كده. طب ما انا هصدق كده؟ انا ببل نفسي، انا وحش، انا مش فالح في حاجه. طب خلاص بقى، انا مش فالح في حاجه، اعمل ايه؟ اعمل في البوتي. خلاص هو ثقته في نفسه بتنهار. لا بالعكس، نيجي قدام الناس ونقول ده برافو عليه، ده بيعمل كويس، ده مش شطار. عمل على نفسه مره مش مشكله، ما الناس كلها ممكن تقع، فنعكس الموضوع قدام الناس نشجعه. كنتم مع سلسله بوتي تريننج بامان او سيف بوتي تريننج، استنى في الفيديوهات الجايه.